الإخوات والأخوة المحترمين، هذه قصيدة اسمها لن يعودوا أبدا، عقيلية. أحزب البعث أم حزب العبيد، بقايا الظلم في العهد الجديد. شوف الدنيا شلون تدور، شوف الدنيا شلون تدور، مرة بظلمة ومرة بنور، كل واحد طبعه وميزانه، واحد تلقاه عذب لسانه وواحد ما يسوى لعانه، وكل من بطباعه مسرور. شوف الدنيا شلون تدور. كانت بعض الوادم تحسب لعراق الحب بالود تنسب، بعض الحسبة تسرق تسلب، خلوها براس المغدور، وخلوها براس المغدور. وشوف الدنيا شلون تدور. عندنا الطيبين الأحرار تتوهج بالظلمة نوار، وشفنا اشقد اكوام اقدار مكشوفة وما ظل مستور. شوف الدنيا شلون تدور. نهبوا فجروا سفكوا دم، نهبوا فجروا سفكوا دم، صفرة وجوه، صفرة وجوه وتنقط سم، وطبع الخاين ما يهتم، طبع الخاين ما يهتم، مأصل للذلة ومنذور. وشوف الدنيا شلون تدور. منهم لبسوا ثوب الدين، منهم لبسوا ثوب الدين، عرفناهم شلة شياطين، انكشفوا كلهم كذابين، والسارق هو الناطور، والسارق هو الناطور. وشوف الدنيا شلون تدور. عرفنا هاي الناس وكافي، عرفنا هاي الناس وكافي، عرفنا الطيبة والمتوافي، ويبقى اللي حب شعبه وصافي، ويحمي الوطن يعلي السور، ويبقى اللي حب شعبه وصافي، ويحمي الوطن يعلي السور. وشوف الدنيا شلون تدور، مرة بظلمة ومرة بنور، وبانت عورات المستور. وشكرا.